ويجيك عامل نظافة يخطب بنتك، تمديها له ولا لا؟ يكون راجل، خدام رجال سيدهم، يكون راجل، راجل ماشي بمعنى الكلمه، راجل يجيني راجل خدام يجيب شهريته، بصح عنده الحرارة تاع. Non. وعلاه؟ Parce que انا ما نروحش، genre ما je peux pas، نحب le mode de vie ديالي كيما يكون في دارنا، نكمل مع ماما. نحبوه بالك، mais il faut qu'on soit du même niveau, que ce soit intellectuel ولا académique. Donc c'est pas ماشي غير الخدمة. الله يبارك. وانت يما تمديها ولا لا؟ هي الكلمة الاخرى تولي لهم. تسمى هي القرار تاعها، خاطرك حياتها الخاصه. ماشي كيما حنا والد. وانت؟ عندك يكذبوا عليك، الحاجة الاولى واش يشوفوه، المسكين يحقروه الزبال، ça c'est certain، واحدة ما تديه. ايه، pourquoi pas، نشوف، والله ما على بالي. C'est un noble métier, c'est un noble. هنا يحشموا يحشموا. Un boueur, c'est un métier comme un autre. نقبل. وعلاه؟ نقبل هكذاك، علاش ما عنديش. نقبل صح ولا هكا تاع؟ اقسم بالله غير صح نقبل. Franchement, ça dépend de son niveau. C'est pas par rapport au salaire. C'est par rapport au niveau d'études, par rapport à la culture. Donc c'est pas ماشي غير الخدمة. الله يبارك. وانت يما تمديها ولا لا؟ هي الكلمة الاخرى تولي لهم. تسمى هي القرار تاعها، خاطرك حياتها الخاصه. ماشي كيما حنا والد. وانت؟ عندك يكذبوا عليك، الحاجة الاولى واش يشوف. نقبل. وعلاه؟ نقبل هكذاك، علاش ما عنديش. نقبل صح ولا هكا تاع؟ اقسم بالله غير صح نقبل. Franchement, ça dépend de son niveau. C'est pas par rapport au salaire. C'est par rapport au niveau d'études, par rapport à la culture. أوه. المسكين يحقروه الزبال، ça c'est certain، واحدة ما تديه. ايه، pourquoi pas، نشوف، والله ما على بالي. C'est un noble métier, c'est un noble. هنا يحشموا يحشموا. Un boueur, c'est un métier comme un autre. Non. وعلاه؟ Parce que انا ما نروحش، genre ما je peux pas، نحب le mode de vie ديالي كيما يكون في دارنا، نكمل مع ماما. نحبوه بالك، mais il faut qu'on soit du même niveau, que ce soit intellectuel ولا académique. ويجيك عامل نظافة يخطب بنتك، تمديها له ولا لا؟ يكون راجل خدام رجال سيدهم، يكون راجل، راجل ماشي بمعنى الكلمه، راجل يجيني راجل خدام يجيب شهريته، بصح عنده الحرارة.